الدولمة مالتي بعد ماكو دولمة مثلها، عالمية. بسم الله، راح نبدي نلف الدولمة. هات اللي يساعدون امهم. اليوم الدولمة من ايدي ياكلون. okay، اعلمكم طريقة مال الفاكهة، نسويها هيك بالقوارب. اليوم عندنا عزيمة، محضر الدولمة من البارحة وهسه نسوي الفاكهة. أعلمكم الطريقة. راح أسوي هاي القوارب هسه، ذني أنا محضرتها. راح نحشي، أول شي راح نحط برتقال هيك، زين، هذا برتقال. وراح نحط سندي، هو مالته الحشوة سندي. راح نحط أناناس وراح نحط فراولة هيجي نثبتها، تمام. راح احط عنب. شنو عندكم هيجي فاكهة حطوها. سوي إيه، هسه شوفوا شلون صار، رمان وكيوي، كل فاكهة اللي عندكم تحطوها. هسه هاي مال البرتقال، هاي انه هيك تقصوها. هسه اعلمكم طريقة تقصوها، تحطون ال cover هذا اللي قصيتوه هنا. هسه هم راح تحطون شوية برتقال وشوي راح نحط عنب، شوية كيوي هيك من هنا، لان كيوي شكله يختلف. اناناس مقطع همينه، انه هاي صغيرة، بعد لو عندكم blueberry صار اطيب. هسه حطيت فراولة هيك باعوا، وراح ارشلها شوية. هذا ال final look، خلصناه مال الفاكهة، طريقة مال التقديم. هاي. بس طبعا ماما ما توكلني. موتتهم من الجوع لان مسوية اكل. أمها. وبابا ساعة- صايم وساعة ب9 واني ما مفطرت. اليوم. هو جاني ب8، شفته غير يعني قلت لهم انا مسويه عشاء، قلت لهم لا تاكلون، تعالوا يمي اكلوا، يعني يوم عزيمه وهاي. فشو هو صايم ما ماكل، ما فاطر، صديقه صايم ما فاطر. شنو؟ شنو فاطرين؟ شوربه بس. منو جوعان؟ منو جوعان؟ منو يريد ياكل؟ اني. ماكو اكل يابا، جوعان. طبعا دولمة حجي حيدر، يلا okay. ما بيها مي. لا، ما بيها مي، ما بيها. حط له حسام الوسام. عقل بعض. قلبه خرافي، ما تاكلي كل. حطي له حسام. طبعا طلعت وهي هيك سوت زينب، التصوير حلو. اي عافيه، يلا عذرونا عن التقصير، سود علي. يلا وقع. فصلها فصلها. لا لا تقعدون، بابا شلون؟ فيديو حتى تحطيه بال vlog. يلا. هذا ما دامه. شلونك؟ تركين ومحمد. يلا والله عارفين الاكل وهاي ملتهين. لاري. لا منو غير تخلين زيت يعني، والله فلا تستحين. انا خليني ارجع لبيتنا بلا زحمه. بس 3 ايام. بعد ما اجي، ما حاطه زيت، فلا تستحي ولا تستحي بالك. يلا يلا حجي. بابا خطيه. طيب ما حد ما يشتري. بس شوية. خديجة، بس انا من نسمع جوري. انا جوجو، انا جوجو.